في يوم 19 من أكتوبر، ووسط هرج ومرج في البرلمان البريطاني وصيحة استهجان تطالب بعزلها بسبب خطتها الاقتصادية التي وصفت بالفاشلة، رئيسة الوزراء البريطانية ليز تراس تحدت الجميع وقالت: أنا مقاتلة ولست مستسلمة. بعد أقل من 24 ساعة من ذلك التحدي تقريبا، ليز تراس قدمت استقالتها. نعم، قدمت استقالتها ورحلت عن رئاسة الوزراء لتدخل موسوعة جينيس تقريبا بأنها صاحبة أقل مدة حكم في تاريخ بريطانيا. فالمرأة التي قالت إنها قادمة لتصنع الفارق أدت القسم أمام الملكة، وبعدها بساعات ماتت الملكة. استلمت السلطة في ظل انهيار اقتصادي وزادت منه أكثر. فشلت تراس في التحديات التي واجهتها واستسلمت في النهاية بتلك الكلمات: توليت منصبي في فترة من عدم الاستقرار، لا أستطيع الوفاء بالتزاماتي في ظل الظروف الحالية. سأمارس مهام عملي حتى اختيار رئيس حكومة جديد لتزيد من مشاكل بريطانيا وتطوي صفحتها سريعاً. نعم، دخلت تراس التاريخ، لكن ليس من أوسع أبوابه. استقالت رئيسة الوزراء البريطانية ليز تراس لتصبح صاحبة أقصر مدة حكم في تاريخ بريطانيا، إذ تولت منصبها في 6 من سبتمبر عام 2022، واستقالت في 19 من أكتوبر لتبقى بالحكم لمدة 44 يوما فقط لا غير. استقالة جاءت وسط أزمات اقتصادية طاحنة تعيشها لندن، مع خلافات سياسية عارمة تشهدها في ذات الوقت. ولعل رحلة انهيار ليز تراس كانت سريعة على عكس المتوقع، حيث اعتقد البريطانيون أنها ستكون المرأة الحديدية الجديدة في أوروبا، وفي الواقع هذا ما توقعه العالم بالكامل بالنسبة لتراس، التي صعدت بقوة في حزب المحافظين وحصلت على الأغلبية الساحقة لتكون رئيسة وزراء بجدارة واستحقاق بعد رحلة سياسية طويلة في أروقة بريطانيا. لكن لم تأتي الرياح كما اشتهت تراس تماما. فبعد أقل من شهر من توليها لمنصبها في رئاسة الوزراء، أقالت ليز تراس وزير ماليتها كواسي كوارتينغ، وعينت جيرمي هانت مكانه ليقوم وبشكل فوري بالانقلاب على كل خطط سلفه التي وافقت عليها رئيسة الوزراء في السابق، وعلى رأسها تخفيض الضرائب. وجاء ذلك بعدما تسببت سياسات كوارتينغ بفوضى في الأسواق المالية وتراجع في قيمة الجنيه الاسترليني إلى مستويات قياسية دفعت بنك إنجلترا إلى التدخل لدعم العملة المحلية. وبالحقيقة تلك هي خطة تراس التي راهنت عليها منذ وصولها للمنصب. وبعد شهر ونصف من الفوضى في رئاسة الحكومة، أعلنت ليز تراس استقالتها وسط معاناة الشعب البريطاني جراء أزمة ارتفاع تكاليف المعيشة ومطالبات نواب حزبها في مجلس العموم لها بالاستقالة. وقالت إنها كانت تظن أنها الشخصية المناسبة للمنصب، لكنها أبلغت الملكة تشارلز الثالث بأنها تتقدم باستقالتها من زعامة حزب المحافظين، وأضافت أنها تولت المسؤولية في وقت أزمة عالمية وتراجع اقتصادي وعدم استقرار على المستوى الدولي، وأكدت أنها لن تتمكن من تنفيذ الوعود التي قدمتها عند انتخابها من قبل نواب الحزب في مجلس العموم، وبالتالي فإنها تقدم استقالتها. مباشرة بعد إعلان ليز تراس تقديم استقالتها من زعامة حزب المحافظين، بدأت التكهنات والتوقعات تدور، لكن ليست تلك هي المشكلة الوحيدة أو القضية الوحيدة التي تشغل بريطانيا حالياً، بل فشل حزب المحافظين المتكرر في تثبيت حكومة يشغل البريطانيين أكثر. مباشرة بعدما أعلنت ليز تراس استقالتها من رئاسة الوزراء، تصدر هاشتاج انتخابات عامة التفاعل على مواقع التواصل الاجتماعي في عموم بريطانيا، والذي دعا من خلاله البريطانيون لتنفيذ انتخابات جديدة مبكرة في البلاد بهدف سحب الثقة من حزب المحافظين. وتشكل الدعوة لانتخابات مبكرة مطلبا لحزب العمال البريطاني، وكذلك للحزب الوطني الاسكتلندي الذي يقود الحكومة في اسكتلندا. حزب المحافظين يعلم أن سيناريو الانتخابات المبكرة يصب في مصلحة حزب العمال، الذي تمنحه كل استطلاعات الرأي الأغلبية في أي انتخابات يتم إجراؤها في الأسابيع المقبلة.
ويبقى الخيار الوحيد أمام حزب العمال هو أن يقنع العشرات من حزب المحافظين بالوقوف ضد حكومة حزبهم والتصويت لصالح مقترح سحب الثقة من الحكومة. حينها يمكن إسقاط الحكومة، وبعدها يعلن الملك تشارلز الثالث حل البرلمان والدعوة لانتخابات مبكرة، وقد يدفع الضغط الشعبي أيضاً للدعوة لانتخابات مبكرة، خصوصاً مع دعوات للتظاهر ضد المحافظين. ويرى الغاضبون أن جونسون كان يتمتع بالشرعية الانتخابية التي أوصلته لرئاسة الوزراء. في المقابل، لا يحق لحزب المحافظين أن يتلاعب بمصير البلاد دون أن يتم اختيارهم من جديد في انتخابات عامة. وقد يفضل بعض نواب حزب المحافظين إجراء انتخابات عامة في الوقت الحالي، وذلك لإنقاذ ما يمكن إنقاذه من شعبيتهم التي تضررت كثيرا في الأشهر الأخيرة، ولوقف استمرار حالة الضياع التي يعيشها الحزب والتي لا تزيد سوى في مفاقمة الدعم لحزب العمال. تحديات حقيقية أمام حزب المحافظين حاليا لانتخاب رئيس له، والذي سيشغل منصب رئيس الوزراء، وتثبيت حكومة جديدة قادرة على مواجهة التحديات التي تعيشها بريطانيا بالكامل. لكن تلك المهمة يراها الكثير من المراقبين مهمة صعبة للغاية، خصوصاً في ظل تراجع شعبية الحزب والغضب المتوقع من الشعب الذي قد ينفجر في وجه الحزب. فإذا فشل الحزب باختيار شخص جديد سيواجه انتخابات مبكرة لن يخرج منها رابحاً على الأغلب، وقد يزاح بالكامل من المشهد السياسي البريطاني لفترة طويلة. وفي ذات الوقت قد يستمر الانهيار بالبلاد. أيام حاسمة تنتظر بريطانيا بالكامل ستكون فيها أمام خيارين: إما العودة للحالة الطبيعية أو الاستمرار في الانهيار الكبير مع دخول الشتاء. فماذا سيحدث في بلاد كانت يوماً لا تغيب عنها الشمس؟